اشر الشيخ صالح يقول حطها، حطيناها. والله شوف يا ابو حاتم، والله واسطه قوية. الزعيم ثم الشويش، wow، ما نقول شيء. هذا واحد من جيراني الله يرحمه ويسكنها الجنة. كان يدخن، مدرس معلم. أسلم. من الأولين، وكان أدري أنه يدخن النوع القديم له ريحة. أبو بس. إي والله صدقت. أنا وكاد صليت في جنبه، يوم صليت في جنبه إلا والله لو ما إني ما دخلت في الصلاة إلا والله أقطع الصلاة. أعوذ بالله. إي والله. هل سلم ومديت يدي له، مساء الخير يا أبو فلان، ترى الدخان له ريحة. تعرفون شيباننا الأولين، الله يرحم الإمات منهم ويبكي الحيين على الخير والصحة، ما اللي يصغر يتقبل. منهم ينظرون له نظرة خاصة. إيه، ما يتقبل منه. إيه، ما يتقبل منه. فنظر لي نظرة حادة وقلت آسف يا أبو فلان، معليش. رحت للبيت وقلت سويت قصيدة. يا شارب الدخان ننصحك بالذات. الله. يا شارب الدخان ننصحك بالذات، دوس البك دوسه برجليك ذا الحين، مثل ما قال الزعيم. ومجالس أهل الطيب وأهل المروات، حذرة تدخن بينهم يحمر العين. تكفى طلبتك يا ولد 10 مرات، وإنسان ما تكفيك زدناك 90. خلتتن من شان رب السماوات، ما في فود ويتلفن الشرايين. كم خسرت من سبب هالريالات، خسارة في الجسم والمال والدين راعيه دايم. يا كم خسرت من سبب هالريالات، خسارة في الجسم والمال والدين رعيه به 90 علة وعلات. يا عزتي للي جلس معه مسكين، لجاك للمسجد يصلي الصلوات، له ريح يذيبه جميع المصلين، والبيت كله محرقه بالزقارات، العائلة دايم وجاع ومريضين. واللي ركب سيارته هنا المشكلة، ولا ركب سيارته صار نكبات على المرة، واللي معه من بزارين من يشربه معدود من ضمن الأموات. يا كم من أسبابها ضحايا ملايين. ولا ركب سيارته صار نكبات على المرة، واللي معه من بزارين من يشربه معدود من ضمن الأموات. يا كم من أسبابه ضحايا ملايين. اصحى يغرونك بحلو العبارات، اعداك في تضييع دينك حريصين. محرما يا ناس في نص الآيات، لأنه خبيث مضر للقلب والعين. وزودا على هذا تقول الدراسات، من يتسرطن جسمك سنين وسنين. جمعية التدخين سووا عيادات لأجل المدخن مثبتة بالبراهين. لا تأخر ثم تندم المافات، اذهب لهم ما فيه بكرة وبعدين تلقى الحلول، تلقى الحلول ومعك كل العلاجات. اصحى تلف يسار يا صاح ويمين، أدعي عسى المولى جزيل العطيات، يعصمك منه وتصبح من السليمين. يالله تقبل دعوتي كل الأوقات، يا من سمعتوا أمنوا قولوا آمين. آمين. إي والله. آمين. فوالله ما أخذ إلا سنتين بعد هذه القصيدة وتوفاه الله بسرطان في الرئة. أحوال. الله المستعان. الله الله يغفر له ويرحمه ويرحم موتانا وموتانا. أنت دعيت له في القصيدة؟ ها؟ دعيت له في القصيدة؟ إي والله تونا نقولوا آمين. ومات؟ ومات. على جاك. جاك. بلال الغراوي. بلال الغراوي من النرويج. عطنا رأيك. عطنا رأيك. ما قلنا لك احنا امدحه، قلنا لك عطنا رأيك.